قلبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة. النهاردة هعمل معاكم فيديو ريفيو عن غسالتي. بس قبل ما ابدأ الفيديو حابة اقولك لو انتي جديدة في القناة، اهلا بيكي جدا، نورتي القناة جدا. ما تنسيش بقى تشتركي فيها وتفعلي الجرس علشان يوصلك كل جديد انا بنزله. كمان حابة اشكر كل البنوتات اللي قالت لي الف سلام عليكي. فيديو فاهيتا الفراخ انا كنت مصوراه غالبا من اسبوع يعني او حاجة كده. فانا الحمد لله دلوقتي بقيت احسن، فشكرا جدا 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 لذوقكم. ويلا بينا بقى نبدأ ريفيو الغسالة. مبدئيا اول حاجة نوع الغسالة بتاعتي زانوسي، تمام. وهي فيها كذا يعني كيلو، يعني في 4 كيلو، 5 كيلو، 6 و7 و8 و10. في كيلوات كتير، بس انا جبت ال7 كيلو، تمام. انا كان الاختيار قدام ال7 كيلو وال8 كيلو. فانا اخترت ال7 كيلو، قلت لا خلينا في 7 كيلو، لان انا يعني مش هحتاجها تكون كبيرة، بس مع الاسف انا كنت غلطانة. ممكن تحتاجيها تكون كبيرة عشان لو عايزة تغسلي فيها بطانية، كوفرتا، حاجة كده، هتحتاجي ان هي تكون كبيرة، تمام. بس دي معقولة، يعني دي مش وحشة، يعني دي لا بالعكس ممكن تاخد مني. يعني اكتر حاجة انا عملتها فيها، غسلتها فيها، كانت كوفرتا بملاية سرير طبعا، بالمخدات بتاعتها، بالحاجات دي. يعني هي ما شاء الله بتشيل. فبس يعني انا لو اعرف ان انا هحتاجها، انا كنت فاكره ان هي 7 كيلو، ما هغسل فيها الهدوم والحاجات دي كده يعني. بس لا، يعني لو قدامك فرصة تجيبي اكبر، هاتي اكبر، علشان لو عندك حاجات كبيرة عايزة تتغسل، كفر المرتبة، لان دلوقتي بقى كله بيجيب المراتب اللي هي الضغط، اللي هي التاكي والحاجات دي. فلو عايزه كمان الكفر تغسليه، يعني انا لما بعوز اغسل الكفر بتاع المرتبه بتاعتي، هو بيبقى على قدها بالظبط، ما بحطش معاه حاجه تاني يعني، تمام. مبدئيا انا بقى ايه، هبدا معاكم كده. بصوا هو ده شكل اللي هي الجزء اللي قدام، تمام. هبدأ معاكم بالجزء ده. بصوا هي اصلا يعني طالع فيه احدث منها، الشاشة بتاعتها كبيرة، تمام. بس دي طبعا لسه موجودة برضو. فبصوا انا هشرح لكم عليها. مبدئيا اول حاجة بتعمليها دي اللي هي بتاعت اختيار البرنامج اللي هتغسلي عليه، واحدة واحدة كده. بصوا ده طبعا هي كده مقفولة، تمام. طالما هي مقفولة كل ده بيبقى مظلم. اول ما بتختاري البرنامج هي بتنور. بصوا اول حاجة ده القطنيات، ده نورمال. وبصوا هو هنا ساعتين، 3 ساعات، سوري، او ساعتين و40 دقيقة، 3 ساعات الا تلت، تمام. اهي بصوا، هي مش عارفة، هي مش واضحة قوي معاكم ليه. 3 ساعات الا تلت، تمام. جيت انا اخترت برضو قطنيات تاني، ده يعني اللي هو ايه، متوسخ اكتر يعني. اتغير معايا هنا اهو، بصوا هبعد شوية. اتغير معايا هنا بقى 3 ساعات الا 5 دقايق، ودرجة الحرارة 60، و1000، اللي هي 1000 لفة يعني. آه بعد كده مثلا خليتها كده، ده اللي هو الحاجات متوسخة قوي، فبقت 3 ساعات و26 دقيقة. وبرضو درجة الحرارة 60، و1000 لفة، تمام. انا هتكلم معاكم على بقية الحاجات دي كلها بعد كده. دي 3 مراحل القطنيات. بعد كده اللي هي الالياف الصناعية اهو. لا ده برضو سوري، ده قطنيات برضو. بعد كده بقى الالياف الصناعيه، ننزل بقى ايه يعني، اهو سيبنا اخدنا كل مراحل القطنيات، ننزل بقى على الالياف الصناعيه. على اول حاجه النورمال، ساعتين الا 10 دقايق. بعد كده ساعتين ونص. بعد كده ساعه و24 دقيقه، وده اكتر، ساعتين ودقيقتين. وبرده هنا بصوا لو تلاحظوا درجة الحرارة بقى بتختلف، بتبان لك من هنا. وهقول لكم بقى كل الزراير دي ايه، بس انا عايزة اوريكم البرامج بتاعتها الاول. بعد كده بصوا في حاجات كتير قوي هنا، بس انا يعني مش عارفة هي كلها بتاعت ايه. بس بصوا هي دي طبعا. بعد كده
ده برضو الياف. بعد كده بقى مش عارفه، يعني دول انا مش بستخدمهم قوي، بس بصوا دي اللي بستخدمها كتير، اللي هي الغسيل اليدوي، هي بتبقى 59 دقيقه. دي عشان لو عندك حاجه مثلا فيها تطريز، او مثلا حاجه مش متوسخه قوي، فبتبقى على الغسيل اليدوي. بعد كده في ده مثلا لونجريهات او حاجات كده، بتبقى خفيفة تمام. ودي بتبقى 59 دقيقة برضو. بعد كده دي مكتوب سبيشال، يعني غالبا لما تبقى حاجة مطرزة او كده يعني، او خامة مثلا معينة، فبتحط لها اللي هو السبيشال ده، بيبقى نص ساعة بس. او مثلا المفارش، انا بخلي على السبيشال ده المفارش بتاعة الصالون والسفرة، الحاجات اللي بتبقى فيها تطريز دي انا بحطها على النص ساعة تمام. وفي هنا بقى برنامج للبنطلونات، للشرابات، بس دول انا يعني ما بحطهمش، لان انا مش بحط الشرابات يعني هنا مثلا شرابات ساعة، انا مش بحط الشرابات لوحدها والبنطلونات لوحدها، لا انا بصنف على حسب الالوان والخامات. بعد كده بقى في عندي ده اللي هو الشطف. يعني انت لو عايزة تزودي الشطف تمام، او مثلا تعمليها شطف بس مش تزودي الشطف. ودي غالبا للعصر غالبا يعني، او التجفيف، دي للتجفيف. بعد كده ده لو عايزه تعصري الحاجه بس يعني تعصريها ما يبقاش فيها ميه خالص. ودي اخر حاجه لو عايزه تعصريها ويبقى فيها ميه، تبقى منديه شويه يعني انت عايزه كده. ودي الغساله بتتقفل تمام. هقول لكم بقى على كل الحاجات اللي هنا دي بتتحكمي في ايه بالظبط تمام. مثلا نيجي عند القطنيات اللي هي اول حاجه فيهم، او لا دي التانية. مثلا اهي يعني دي 2:40 وجاي لي هنا ان درجة الحرارة 60، وان عدد اللفات هيبقوا 1000. ممكن انا اتحكم من هنا في درجات الحرارة تمام. كمان دي برضو اتحكم من هنا في السرعة، عايزاها على 800 600، مش عايزاها معصورة يعني، عايزاها مش عايزاها معصورة. دي بقى اللي هي ايه، بتطلع متغرقة مية، ان الغسالة اصلا بيبقى فيها مية تمام. بعد كده دي حاجة اسمها ايزي ايرون، اللي هو لو الهدوم دي مثلا هدوم خروج وهتكويها بعد كده، فبتتكي عليها تمام. وبعد كده دي بتاعة الشطف الإضافي تمام. يعني انت لو حاطة غسيل مثلا وعايزاه مزوداله المسحوق وعايزاه يتشطف كويس، ممكن تزودي هنا، بس في الحالة دي هيزيد الوقت بتاع البروجرام اللي انت حطاه. في عندي بقى دي بقى كويسة في ايه، في ان انا مثلا حطيت مثلا الغسيل دلوقتي، وزي ما قلت لكم قبل كده ان انا بحط الغسيل من بالليل، بس انا ببقى محتاجة احط الدوني في اخر ربع ساعة، لان هي اخر مرة بتسحب المية على 16 دقيقة غالبا، فبتسحب المية، فانا لازم احط الدوني في الوقت ده في اخر شطفة تمام. فانا بحب احط الدوني في الوقت ده، فممكن قبل ما انام اقوم مشغلاها واتك على ده، افضل بصوا نص ساعة 60 دقيقة ساعة ونص، بعد كده بقى ساعتين 3 ها بصوا لحد بقى الوقت اللي انت عايزاه. يعني هو في اكتر من كده، بس انا حابة اوريكم ان هي بتبقى ساعات اكتر. بظبط كده، واول ما بتكة على ستارت في تكة بسيطة، يبقى ده معناه ان كله تمام، وان هي خلاص كمان 13 ساعة هتشتغل تمام. انا طبعا غسالة مش حاطة فيها اي حاجة، انا قفلتها لاني برضو حابه اقول لكم على حاجه كده من الاول. مثلا البروجرام ده 2:55 دقيقه. بصوا انتوا لو تلاحظوا هنا، استنوا اوريكم. بصوا مكتوب غسيل يخلص في الوقت اللي تحدديه تمام. هقول لكم ازاي. بصوا هي هنا الغساله يعني معرقه شويه علشان انا كنت لسه مشغلاها. ازاي بقى غسيل يخلص في الوقت اللي انتي تحدديه؟ مثلا ده عندي 2:55 دقيقة، ممكن انا اقلل عن كده، بس البروجرام ده ما ينفعش اقلل فيه. طب استنوا اجيب بروجرام تاني، مثلا ده
اهو بصوا، يعني انا اخترت مثلا البرنامج ده، تمام. انا لو جيت قللت من هنا اهو، انا كده يعني هي بتبقى في برامج يعني بحيث ان هي ما تأثرش على نظافة الغسيل. فهي بصوا كانت ساعة ونص، ساعتين ونص عفوا، اهي ساعتين ونص. انا ممكن اقلل الوقت من هنا من الزرار ده اهو، تمام. بس ليه ليميت، يعني هو نزل عن ساعتين، من ساعتين ونص لساعتين وسبع دقايق، ساعة ونص، ساعة 21 دقيقة، وبعد كده راجع علشان ما يأثرش في نظافة الغسيل. وممكن تزودي لو غسيلك متوسخ اكتر يعني، فتزودي من هنا اهو ساعتين. لا هو ده بيقلل بس. اجيب لكم برنامج تاني اهو، يعني مثلا برنامج زي ده لو عايزة ازود فيه 3 ساعات و26، ممكن اهو بقوا 36. بعد كده رجع يقلل تاني، هو على حسب كل برنامج، تمام. بس كده بقى، ده الريفيو عن الغسالة بتاعتي بناء ان في بنات طلبته. هي بصراحة ما شاء الله شغالة معايا كويس. انا جبتها لان والدتي كان عندها زنوتي برضو، بس طبعا من زمان جدا. بس الحمد لله ما شاء الله شغالة معاها حلو، فانا يعني اتحمست ان انا اجيب زانوسي. كنت عايزه اقول لكم ان في زي الاحدث منها نزل، انا مع الاسف مش فاكره هي سعرها كان كام لما جبناها، ف ولا عارفه سعرها دلوقتي. بس انا شفت حد مؤخرا كان بيبيعها على OLX مستعمله ب4000 مستعمله، فانا مش عارفه بصراحه هي بكام دلوقتي. بس هي ما شاء الله في الشغل معايا ممتازه قوي، تمام. انا بس مش عارفه اقفل الباب لان هي هتعكس. انا بقى بعد ما بخلص ما بطلع منها الغسيل بسيب الباب مفتوح 10 دقايق علشان تتهوى، علشان التعريقه اللي انتوا شفتوها في الباب من شويه دي ما تبقاش موجوده. بس انا مع الاسف دلوقتي قفلت الباب علشان اصور لكم الفيديو. اخر حاجه بقى حابه اقولها لكم، انا في الغسيل او في الغساله انا بستخدم المسحوق الجل، سواء اريال او بيرسيل، ده او ده يعني. وكمان غالبا كنت مورياه لكم قبل كده في فيديو المشتريات. انا مش عارفه بستريح له اكتر، بحس ان هو بيخلي الغساله نظيفه، يعني انا بحبه بصراحه. انا بس نسيت اوريكم الدرج بتاع المساحيق اهو، زي ما انتوا شايفين ده المفروض بيبقى للكلور، بس انا مش بحط كلور في الغسيل. غسيلي مش بيبقى محتاج يعني، الا مثلا لو حابه احط كلوروكس الوان. وده للمسحوق العادي. وده للزهرة او غالبا للزهرة، بس انا برضو مش بستخدم زهرة. الحمد لله يعني غسيلي مش بيبقى محتاج. فبس حابة كمان اقول حاجة، خلي يعني انتي لو عروسة وهتجيبيها او عامة هتجيبي اي غسالة، غالبا يعني الهدوم مش بتبقى متوسخة قوي، فحاولي علشان ما تهلكيش الهدوم بتاعتك، خليها على برامج بسيطة، لان الهدوم مش بتبقى متوسخة الا مثلا لو هدوم خروج، هدوم جوزك بتاعة الشغل اللي بينزل بيها او كده، دي ممكن تبقى محتاجة ان هي لا تتحط وقت طويل في الغسالة. لكن هدومك، الفوط، في حاجات بتبقى هي اوريدي اصلا يعني نظيفة او مش متوسخة قوي، فما تهلكيش هدومك بان انتي تحطيها ساعتين وثلاثة في الغسالة، لان ده هي يعني هيأثر على الهدوم بسرعة. فانتي لو الهدوم مش محتاجة ما تقوليش بقى لا ده انا لازم احطها تتغسل وقت طويل، لا، خليكي على البرامج اللي هي مثلا وقتها بسيط. يعني بصوا انا اغلب الاوقات بشغل على البرنامج فين، لا، ده لما بتكون الهدوم مش متوسخة او كده، او مثلا اللي هي استخدام بسيط، مش يعني عشان ما هلكهاش. لما مثلا بتكون مفروشات كمان، يعني فرش السرير بحطه، بس طبعا بتبقى على القطنيات، بخليها مثلا على الساعتين ولا 10 دقايق. الا مثلا كفر المرتبة، يعني ده انا مثلا بغسله كل فترة، فمثلا ده اللي ممكن اخليه على ال3 ساعات
وشوية، علشان ده بيتغسل كل فترة، رغم ان هو برضو بيبقى نظيف. فانتي خليكي شاطرة وقيمي بقى الهدوم بتاعتك، اللي هو كل حاجة تتحط قد ايه. تمام. بس كده يكون ريفيو الغسالة خلص. انا حبيت افيد بيه البنات اللي هي العرايس، يعني لو حابين يجيبوا حاجة معينة، نوع معين، او مترددين، ولو حد قدامه غسالة زانوسي يجيبها ولا لأ. فانا ده قلت لكم رأيي فيها، وقلت لكم النوع اللي عندي، وكمان زي ما قلت لكم ان في نوع احدث من غسالتي نزل، بس النوع ده كمان معايا حلو جدا. اتمنى ما كنتش طولت عليكم، وان شاء الله اشوفكم على خير في فيديو جديد. ومره تانية بشكر البنات اللي سالت عليا وقالت لي صوتك تعبان. انا الحمد لله دلوقتي احسن، بس فيديو الفهيتة ده كان من فتره. سوري تليفون رن. سوري، بس قلت لكم فيديو الفاهيتا ده كان من فترة، فعلشان كده كان صوتي تعبان، بس انا الحمد لله دلوقتي احسن. اشوفكم بقى ان شاء الله على خير. باي باي.